أشهر التحالف الوطني للإصلاح في مدينة رصيف القائمة التي سيخوض بها انتخابات المجالس المحلية ومجلس المحافظة، وتضم كتلة التحالف الوطني للإصلاح في رصيف 18 مرشحا ومرشحة للمجالس المحلية الخمس في بلدية رصيفة، إضافة للمرشح محمد المنسي عن موقع رئاسة البلدية، في حين تبلغ المقاعد المخصصة للمحافظة ككل 138 مقعدا. في هذه الكتلة مختلف التخصصات، في هذه الكتلة الأطباء، في هذه الكتلة المحامين، في هذه الكتلة المهندسين، في هذه الكتلة المعلمين، في هذه الكتلة ذوي الخبرات السابقة. نعي تماما المشاكل التي تحيط بمدينة رصيفة وعلى رأسها النظافة يعاني منها جميع أهالي مدينة رصيفة. الجميع يتحدث بهذا الموضوع أينما تذهب، إن جلست، إن وقفت، إن قابلت، الجميع يتحدث بهذا الموضوع، علما أن إمكانيات البلدية عالية في هذا المجال، ولكن تحتاج إلى قرار إداري. فأين الإداريون الذين تحتاجهم البلدية؟ نحن نظن أن هذه الكفاءات هي صاحبة الإدارة في توفير الكفاءة الإدارية من أجل قيادة بلدية رصيفة إن قدر لها أن تكون في ذلك المكان. نرحب بكم في هذا الحفل الذي نشر فيه كتلتنا، كتلة التحالف الوطني للإصلاح، الذي يضم كوكبة متنوعة من الخبرات في خدمة مدينة رصيفة. هذه الكوكبة التي نطمح لأن تتقدم في مجلس محافظة الزرقاء ومدينة رصيفة لخدمة الوطن والمواطن، متمنين دعمكم ومؤازرتكم لهذه الكوكبة المباركة.